صلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عسلامة الناس الكل. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. هذا أحسن ما نستفتحوا به الفيديو متاعنا اليوم. الفيديو فيه وجبات متعددة وجبات صيفية متعددة، وفيه مشتريات من الفريب، وفيه باش نكملوا بهدايا بعثتهم لأختي الأخوات ربي يفضلها، الأولاد ربي يفضلها إن شاء الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. لهنا عملت مرمز بالدجاج، مرمز بالبصل والحمص والدجاج، وبالطبيعة سلايط الخضراء هذيك هي راهي غنية بالسوائل، تروي البدن كما نعرفوا تو في الصيف ديما ثم مشكلة نتاع العرق وكل، ماذا به الواحد سوائل والبصل باهي وكل. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. ومن بعد هذوكم مشتريات شريتها من الفريب الولدي. لهنا نحن لهنا في القصرين عندنا فريب سبت باهي، معناه ياخذوا منه العباد الكل. هذوكم الشورتوات بال4000 فرنك، كيف كيف الشورت واستغفر الله ب3000 فرنك، والمراويل ب4000 فرنك. هذاك مريول نايكير محلاه، وراهم ال qualité coton ما يسخنوش وكل ويبردوا بالقدا، ومعناه هو واحد يواكب مع صغيرات وكل. ونشرو ديما ال couleur ات الفاتحين على خاطر ال couleur ات الغامقه تجبد الشمس، وكما نعرفوا نحن لهنا سخانه الصيف هذايا حارق، وربي قدر الخير وكهو. نستغفر الله ونتوب اليه. هذاك مريول نايكير، هاكم تشوفوا ال signature نتاعو نايكير صحيح. وخذيت معاه المريول gris foncé و gris clair، وخذيت معاه short gris clair الولدي عمره 7 سنين، وهذايا short beige clair، ومعاه المريول. هذاك المريول خذيته خاطر بريمارك بالرغم اللي هو اكحل، خاطر بريمارك marque وكل. وفيه هاك ال bande هذيك ال vert militaire، كما نعرفوا ال beige وال vert يجوا محليهم مع بعضهم ويخرجوا راهم تحس صغيرات كانهم شاريهم من جديد. وهذه لبسه اخرى الولدي الكبير، ولدي الكبير عمره 13 سنة تو، خذيت له المريول هذاك في ال bleu pétrole ومعاه الشورت بال carreaux bleu و rouge، باش يحدوا فيهم الصيف. وكل واحد كما نحن نعرفوا الصيف ضيف، ماذا به الواحد ما يخسرش معناها، خاطر 3 شهور ويتعدوا، والشورتوات ما يلبسوهمش في قرايتهم وكل. والصيف الاخر هما بالطبيعة باش يكبروا، صحيح لبسه الكبير باش تبقى الخوه الصغير، mais donc la mode تتبدل وكل، ماذا به الواحد يواكب ويشري معناتها من الفريب بأبخث الأثمان، أثمان استغفر الله، وال qualité تكون خير وكل. مش هذه مش قدح في المنتوجات التونسية، mais ال qualité نتاع حتى ساعات تاخذ حوايج جدد coton نتاع تركيا، من بعد تحسهم يتنقبوا كل كأنه ال coton قديم ولا كيفاش. mais سلعة ناخذوهم الفريب اللي تتقطع ولا كل شيء وهي شادة روحها ما شاء الله. نستغفر الله ونتوب إليه، وعلى خاطر فعلا في الصيف تكثر المصاريف وكل. وهذا مريول ديادورة orangé سمور ديما يبتيهم ال orangé، وعملت نسقت له معاه شورت اكحل وفيه هذيك الكتيبة ال vert bleu. هانو في الصيف واحد ديما ال couleur ات الزاهية، واحد يتجنب ال couleur ات الغامقة وكل. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. الصيف presque وصل للنص والطقس سخون، لا اله الا الله وكهو. هذه روبة اخذتها لبنتي، بنتي عمرها 9 سنين تو، خذيتها لها، نسمع من عندهم هم ال unicorn، خذيتها لها rose fuchsia، ولا هو هذيك كيما يحبوهم ال unicorn. راهو coton صحيح ومحلاها، حتى في تهزها معاها حتى كي تبحر، على خاطر سخانه تو السنة ياسر سخون الطقس نتاعنا. مازلنا نحن نعمل في البرنامج نتاع المصيف، مازلنا ما مشيناش، mais الواحد ماذا بيه صغيرات يلبسوا روبه كيف هكاك، خاطر المايو اشطر اللحم يبقى عريان يتحرقوا بالشمس وكل. هذه البنت الكبيره، بنتي عمرها 12 سنه، oui عمرها 12 سنه. لهنا كما تعرفوا الندرة متاع سميد تو، صدقوني سميد هذا وصينا عليه جانا من الجزائر، عندي ما يجي 3 شهور ما طيبتش للصغيرات كسرة. direct دخلت عملت لهم كسرة رقاق، وعملت لهم كل مرة اللي يحبوه وملاوي كل. وقبل كان ولدي مسكين يمشي يبقى بساعة ونص هو شاد الصف على الكوشة. السميد رحمة وخاصة في السخانة. هذه كسرة أنا خمرتها وطيبتها لهم، وطيبت معاه مصلي الدجاج. المصلي هو كيف كيف معناها الدجاج معناها نعملوا عليه أكثر من وجبة في الصيف، وهو نحسه أخف من اللحم الآخر ولا الحوت ولا عمل. وديما سلايط حاضرة في الصيف على خاطر تتزود البدن بالسوائل وكل. هذه الكسرة صدقوني صغيرة توحشوها على الآخر، على خاطر عندهم برشا ماكلوهاش. نعرفوهاش، وكنت قبل ديما نوكل فيهم. كنت حتى كي نشري خبز ديما معناها ديما نطيب لهم كسره وكل، ولا الملاوي ولا توحشوها. وان شاء الله الايام الجاية خير، وان شاء الله سيبونا السميد، على خاطر فعلا المشكلة نتاع التغذية مشكلة كبيرة ياسر، وصلت للسميد، الفرينة، الزيت، السكر، تو حتى التاي الاخضر ما ثمش. ثم ناس راهي معناتها التاي الاخضر يعدل لها الدم وكل، ما نعرفش كيفاش يعملوا هذيك في الوضعيات هذيك. ربي يعاون الجميع. وكهو مع الكسرة هذيك وجبة من الوجبات الصيفية، عملت لهم مسلي بالدجاج ولا الكسكسي كيف راكم تشوفوه تو. الكسكسي راهو بالدجاج يجي خفيف في الصيف وكل، وثم القراع، مش القراع بالتزين، القراع الاصفر هذاك يجي بنين ويجي خفيف ويتاكل. راهو الكسكسي ما تقولوش زين، جربوه بالدجاج ويجي خفيف ويتعدى، مش كيما الكسكسي الازرق هذاك نتاع المناسبات اللي نعملوه بالحمص والزبيب ولا بالعلوش، هذاك ساعات تحسوه رزين شوي، mais كسكسي بالدجاج يتهضم بنين ومحلاه. قبل ما نوصل لنهاية الفيديو نذكركم في like واشتراك في القناة وتبارتاجوا الفيديو مع حبايبكم واصحابكم، وان شاء الله بشوي بشوي نتوسعوا في القناة، وإن شاء الله يا ربي الأيام الجاية أحسن وأحسن للجميع، وإن شاء الله ربي يبرد علينا، على خاطر الطقس وصل في الظل هنا في القصرين وصل 46 درجة، في الجنوب ثم ولايات وصلت 49، البصرة 50 درجة، معناها نحن presque كيفها بالضبط. ومعناها ثم في برشا بلايص يقص الماء، الواحد يقرا بحسابه ديما يعبي bidon à côté يحطوا الشراب، وديما ديما ديما نقصوا من حلان الفريجدير توا، على خاطر حلان الفريجدير راهو يعيق على انه يبرد بحكم سخان الكبيرة وكل، وحتى ال climatiseur ات نحسوهم مش عامله حتى شيء. ما ننسوش التهويه entre-temps، وراهو ديما كي نخيشوا دويريتنا من الماء البارد تحسها بردت الدار وكل. نستغفر الله ونتوب إليه. ديما الواحد يحب يحاول يستثمر الوقت نتاع الصيف الاستثمار الكامل، واللي عنده حاجة ما عملهاش في القراية كل بحكم ضيق الوقت وبحكم تعدد المسؤوليات عنده الصيف، الهوايات والواحد. وأنا واحدة من الناس في الصيف نكتشف صغيراتي، عندي بنتي ما شاء الله عندها موهبة في الرسم، إن شاء الله تو نوريكم بعض الرسوم تاعها في الأيام القادمة. نستغفر الله ونتوب إليه، وإن شاء الله ربي يكرمنا، إن شاء الله ربي يهفت علينا السخين، على خاطر هذه راهي عبرة لينا. هذه القبس 199 قبس من السعير قعدوا في السماء السابعة، إن شاء الله ربي يلطف بينا، على خاطر فعلا كي نشوفك فكة نحن تو ما نجمناش، فما بالك معناها يوم غدوة كيفاش باش نستعدوا له. هذه عبرة لينا وفرصة للتقرب لله سبحانه وتعالى، ورب سبحانه ما يعمل حاجة كان عنده فيها حكمة، وقت اللي يحب يبرد علينا راهو يبرد علينا. كيما منين في الشتاء تعدت أيامات الناس أيست من المطر، ولكن ربي بعد كرمها تعدى جواب كل مطر للي معناها تو تحس كي تخزر اللوز ولا الزيتون ولا اللي هو تحسه معناتها كأنه معناها مراوي كل بالرغم بالسخان وكل، على خاطر ربي رحمه وربي قادر يرحمنا. تو نتوجهوا له بالدعاء، وإن شاء الله ربي يلطف بينا، وإن شاء الله ربي يكرمنا، وربي لا يعطينا ما يغلبنا يا ربي، وإن شاء الله ربي يهدينا لطريق الصواب، وإن شاء الله ربي يعاوننا على وليداتنا ويجعل لينا في كل خطوة سلامة، وإن شاء الله ربي يسدد خطانا المرضات يا ربي. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. في الأيام القادمة إن شاء الله باش نشارككم البرنامج متاعي في المصيف، وإن شاء الله باش نشارككم باش نعدوا مدة طويلة بحكم معناتها الواحد عنده مصالح في أرض وكل، لكن يلزم الواحد يعطي وقت لصغيراته. ولينا نحن أنا واحدة من الناس مازال الغطاء متاعي ما غسلتوش، مازلت نحب بما أني معناها نسعى باش ندبر سميد باش نعمل عولتي من الكسكسي كما العادة. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. هذه الكسرة قاعدة تطيب، كسرة نخمرها ونعمل فيها خميرة فورية تتخمر sur le chaud. لهنا سامحوني على الحس على خاطر ثم طيارة قاعدة تتعدى، هليكوبتر قاعدة تتعدى ديما، كل مرة يعملوا ما نسمع هليكوبتر نقول ثم حكاية. نستغفر الله ونتوب إليه. وكما كنت نحكي نحاولوا نستثمر وقتنا. انا واحدة من الناس تو ما زلت ما تلفتش، ما عملتش ménage معناها gros ménage للدار كما نحبنا، ménage معناها يبرد على القلب نتاع الصيف باش معناها يخلي الدار تصبر مده. ديما راني نشد الكوانات وننظف وكل شيء، لكن ال ménage الكبير ما زلت ما عملتوش، ان شاء الله في الايام القادمة يا ربي. هذا كله ان شاء الله بعد اللي نمشوا للمصيف تسمعوا فيها هذه هليكوبتر متعدي، سامحوني على الصوت وكل شيء. نستغفر الله ونتوب اليه. ان شاء الله عاد بعد المصيف الواحد يرجع. ديما نتفقد فيه متركني، ما عنديش معناها حاجة كبيرة، mais ال ménage لازم، وعندي le temps نتاعي ان شاء الله باش نغسلو، وان شاء الله باش نعمل الكسكسي عول عام كامل. هذا المسلي اللي كنت نحكي لكم عليه، من ودكم ولا نشهيكم. هذه اكله من الاكلات الصيفية بامتياز. ولهنا هذه فكرة على وجبة اخرى، ديما سلايط كما تلاحظوا ما تختنيش. هذا كسكسي كيف كيف خفيف بالدجاج. وختمت لكم الفيديو ختامها ومسك. هذيك بارفان بعثتها اختي لبنتي ربي يكرمها، بعثها لهم هما على اساس باش يتشاركوا فيها، على خاطر هي معناها ساعتها كبيرة، لكن هما حبوا كل واحدة وحدها هاكي باش تبعث الاخرى. وهذيك منقيله بعثتها لولدي tendance، هذيك بال touche تمشي. وهذاك kit ready-made من غير خيط، ربي يكرمها ويفضلها وان شاء الله ربي يفرحها بوليداتها. راهو كيما نقولوا نحن تهادوا تحابوا. ولهنا وصلت بكم presque نهاية الفيديو. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونذكركم في like واشتراك في قناتي، والى فيديو قادم ان شاء الله.